إله إلا الله لا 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 إله إلا الله لقد جاء في الأخبار عن النبي المختار أن أفضل الأذكار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لقد جاء في الأثر عن النبي الأبر أن المنجي من سقر لا إله إلا الله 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 لقد جاء في الأصول عن النبي الرسول أن خير ما نقول لا إله إلا الله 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 لا إله. فيها شفاء الصدور فيها نور على نور ذكر ربك الغفور لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله.